السلام عليكم الشباب. بالنسبه لهذا الفيديو غادي تشوفوا فقره اخرى في الدرس ديالنا اللي غادي ندير سوغ لا فونكسيون نيميريك اللي هي لو طو داكرواسمون. لو طو داكرواسمون لي فونكسيون نيميريك كيفاش كنحسبوه وفاش كنحتاجوه. مزيان تبعوا معايا لي ديفينيسيون و لي بروبوزيسيون. ولكن قبل ما نشرح هذا لا ديفينيسيون دابا لو طو داكرواسمون فاش كنحتاجوه في لا فارياسيون دون فونكسيون. ملي تنقول لا فارياسيون دون فونكسيون اما تكون لا فونكسيون كرواسون اما غادي تكون لا فونكسيون ديكرواسون. مزيان وباش غادي نعرفوا بلو كالكول ديال لو طو داكرواسمون الا كان لو طو داكرواسمون كبر من او يساوي زيرو لا فونكسيون كرواسون، الا كان صغر من او يساوي زيرو لا فونكسيون ديكرواسون. Soit f est fonction numérique définie par sur un intervalle i et a et b deux éléments من i جوج عناصر من i tel que a ما تساويش b. Le nombre réel f de a moins f de b là a moins b s'appelle le taux d'accroissement de f entre a et b, entre deux éléments من i اللي هما a و b ما يكونوش متساويين et on le nomme tf. Le taux d'accroissement de la fonction f est égal f de a moins f de b là a moins b. كيفاش كنحسبوا؟ نمشيو لا بروبوزيسيون. Soit f une fonction définie sur i et a et b deux éléments de i tels que a différent de b. كيما قلت إلا كان لو طو داكرواسمون كبر من أو يساوي زيرو f كرواسون. إلا كان لو طو داكرواسمون صغر من أو يساوي زيرو لا فونكسيون ديكرواسون. مزيان. On considère هنا deux exemples. On considère la fonction définie par f de x est égal x au carré plus 2x. Déterminer d de f, bien sûr, dit سهلة. d de f وشنو؟ r car f est une fonction polynôme. نمشي ل 2 قال لك montre que pour tout x et y هنا خديت a و b هنا خديت x و y la même chose. On a montré que f de x moins f de y est égal x moins y égale x plus y plus 2. مزيان؟ غادي يجي هنا أول حاجة غادي نقول f de x est égal x au carré plus 2x moins 3. Où f de y est égal y au carré plus 2y moins 3. Je vous dis f de x moins f de y. 1 moins 2. 1 moins 2. f de x moins f de y est égal à x au carré plus 2x moins 3 moins, on fait la parenthèse, y au carré plus 2y moins 3. Faut les cheveux. Ça veut dire d'abord est égal. On va développer le moins. X au carré plus 2x moins 3 ou moins 100. Qui va changer? On va moins y au carré moins 2y plus 3. Elle est plus n. Ça va? شو كنلاحظ؟ عندي دو نومبر اوبوزي هادي وهادي. شنو يبقى لينا؟ x au carré plus 2x moins y au carré moins 2y. نمسح هادي. moins moins 2y. Ça va? دابا هنا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بأن خصني نسامبليفي هادي. كيفاش غادي نسامبليفيها؟ غادي ناخذ دوك اللي فيهم x او كاري بوحدهم واللي ما فيهمش x او كاري ناخذهم حتى هما بوحدهم. باش نكتب هادي مزيان ها هي moins 2y. صافي؟ شنو تعطينا؟ x au carré moins y au carré plus غلط خصني ندير x plus 2x moins 2y. صافي غادي نقول شنو هي هادي ايدونتيتي ريماركابل هنا باش نعمل بجوج باش نسامبليفي. شنو تعطينا f de x moins f de y x moins y facteur x plus y. انا فاكتوريزيت ليدونتيتي ريماركابل. انا باش نفاكتوريزي ب 2 عطينا بلس 2 فاكتور x moins y. شو كنلاحظ عاوتاني x moins y x moins y f de x moins f de y هي x moins y
هنا تبقى لنا اكس بلس ايكغيك وهنا تبقى لنا بلس 2 وهي ليغاليتي اللي قالوا لينا القاعده. واضحه الشباب. نمشيو للخوا. خوا سيدي شنو قال لك؟ قال لك étudier la variation مزيان. لا فارياسيون باش كنيتيديو لو طو دو فارياسيون اف دو ا بلس اف دو بي موان اف دو بي على ا موان بي. مزيان. كيفاش غادي نحسبو؟ حنا راه ماغاديش نحسبو هادشي كامل وعاد نقولو لا فارياسيون، غادي ناخدها غير من هادي. ها هي الا جبت هاد اكس موان ايكغيك لتحت باش غتعطينا اف دو اكس موان اف دو ايكغيك على اكس موان ايكغيك ونقول هذا هو لو طو. في الاخر ايتيدي سي باينه. هانت غادي عندي هادي غادي نقول اف دو اكس موان اف دو ايكغيك على اكس موان ايكغيك يساوي اكس بلس ايكغيك بلس 2. مزيان. هاد لو طو هو هذا. خديت هادي باش ندينوميناتور حتى المقام. خصني دابا نشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. وشنو عاطيني دوز انترفال. واش غادي ندير؟ ندير الانترفال الاول سور موان 1 بلس لانفيني. سكرو بحال هكا. غادي نقول شوف عندي اكس ابارتي على اش موان 1 بلس لانفيني اللي هي اكس اكبر من او يساوي موان 1 صافي. وعندي ايكغيك ابارتي على اش موان 1 بلس لانفيني يعني ايكغيك كبر من او يساوي ناقص 1. لي زانترفال بورني ونون بورني اللي شفنا الضرب ديال لوط. هنا عندي اكس بلس ايكغيك يعني غناخد هاد لي دو زونكادرمون دي جمعهم. شنو تعطيني؟ تعطيني اكس بلس ايكغيك اكبر من او يساوي موان 2. هاد موان 2 غنجيبها لهنا شنو غتولي بلس 2 اكبر من او يساوي 0. يعني في الانترفال موان 1 بلس لانفيني كيدير اكس بلس ايكغيك بلس 2 كبر من 0. يعني تي اف كي داير هنايا كبر من او يساوي 0. يعني اف كي دايره كرواسون. هاد الانترفال واضحه. نمشيو اللي من موراها الانترفال الاخر سور موان انفيني موان 0 حتى هي لا ميم شوز. غادي تقول شوف هنا غادي تقول اكس ابارتي لاياش موان لانفيني موان 0 اكس صغر من او يساوي ناقص 1. باين هذا ايكغيك ابارتي لاياش موان لانفيني موان 0 يعني ايكغيك هادو اش غادي نديرو اليوم لا سوم غتعطينا اكس بلس ايكغيك انفيريور او ايكال موان 2. نجيب لوطخ كوتي اكس بلس ايكغيك موان 2 صغر من 0 بلس 2 صغر من 0. شنو هو هذا الطو دو كرواسون؟ هذا هو التي. هذا شنو هو التي؟ هذا هو التي اف. هو التي اف صافي. كي لقيناه يعني التي اف هنا كاين هادي تي اف هنا كي داير صغر من 0 يعني اف كي دايره اف اي décroissante. هذه هي لا فارياسيون. سيتادير اف décroissante في الانترفال موان 1 بلس لانفيني و اف décroissante في الانترفال موان 1 بلس لانفيني و décroissante موان لانفيني موان 1. هذه هي لا فارياسيون. لو طابلو دو فارياسيون هو لو ريزومي ديال هادشي كامل اللي لقيتي. هادشي كامل اللي لقيتي هو لو ريزومي ديالو. تي طابلو دو فارياسيون سهل. غادي تجي ها اكس ها اف دو اكس. شنو هو دو اف؟ هو موان 0 موان لانفيني بلس لانفيني. باش انت نقسم الانترفال باش قسمتي هاد موان هاد ار فين هاد ار باش قسمتيه موان 0 ها موان 0 موان 0 موان لانفيني موان 0 كي داير لا فونكسيون ديك كرواسون. ها هي ديك كرواسون من موان 0 بلس لانفيني كي داير لا فونكسيون كرواسون. ها كرواسون وتجي هنا كدير اف دو موان 0 تحسبها صافي. مفهوم هذا الشباب. نمشيو ليكزومبل الثاني. ليكزومبل الثاني عندنا اون فونكسيون نديرو لا ريبونس. ليكزومبل الثاني عندنا اون فونكسيون ايراسيونيل. نحسبو دي دو اف دي دو اف اكس ابارتي ا اف عندك x بلس 1 هنايا
il est strictement x plus 1 différent de 0. Et x différent de chose de moins 1. D de f هو f y compris moins 1. ولا كنقول هو من moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini. يعني moins 1 خرجها وخرجنا ا باش وخرجنا ا droit. هذا هو D de f. طب واضحه شباب. question 1. question 2. شنو قال لك؟ قال لك montrer que f de x moins f de y c'est la même chose. f de x moins f de y سنبينو كما نشوفها ديفيشن نكتب عندي f de x هي شحال؟ هي 2x plus 1 على x plus 1 وعندي f de y هي 2y يعني في المنطقة x باش نعوضها ب y. مفهوم هذا؟ دابا اش غادي دير؟ لا ديفيرونس ديالهم يعني هاد f de x moins f de y est égal 2x plus 1 x plus 1 moins 2y plus 1 على y plus 1. باينه هنايا الشباب بالمخدم المقام. هاي f de x moins f de y est égal x plus 1 y plus 1. صافي غادي نجي غادي ناخذ هذه في هذه 2x plus 1 facteur y plus 1 moins حيدو البارونتيز باردون 2y plus 1 x plus 1. شنو خصني ندير؟ هادو خصني نديفلوبيهم. تبع f de x moins f de y est égal x plus 1 facteur y plus 1. 2xy plus 2x plus y plus 1 moins. صافي ما درت والو درت غير النص. هذه في هذه هذه في هذه عرفتيني هذه في هذه هذه في هذه 2y هي 2xy plus 2y plus x plus 1. صافي شنو غادي ندير دابا؟ نحيد المقام نحيد لي بارونتيز هذوك. ها هي f de x moins f de y 2xy plus 2x plus y plus 1 moins 2xy moins 2y moins x moins 1. صافي غنشوف ندير يا ربي dénominateur x plus 1 y plus 1. f de x moins f de y est égal x plus 1 facteur y plus 1. شوفوا معايا دو نومبر اوبوزي هادو مشاو هادو مشاو 2x moins x هي شحال؟ هي x y moins 2y هي moins y. في الخط هذه هي ليغاليتي اللي بغاو لينا. هاي قال لك اي جو دير لا فارياسيون. لا بغيت لا فارياسيون شنو خصني؟ خصني لو طون داكرواسمون تاعي كيما درت ليكزومبل بريسيدون. شتي هادي حطها في المقام صافي باين لاسيس f de x moins f de y غنجيبها ديال التحت. x moins y est égal شحال؟ 1 sur x plus 1 facteur y plus 1. هو لو طون داكرواسمون هذا شنو هو تي اف. هاد تي اف شنو خصني ندير؟ نلقى اما بوزيتيف اما كون يساوي زيرو اما كون يساوي زيرو على حساب الانترفال اللي عطاني هو. جا هو غندير عاوتاني لي دوز انترفال سور moins 1 plus l'infini. هاو عندي x appartient moins 1 plus l'infini يعني x strictement supérieur à moins 1. Y appartient moins 1 plus l'infini. Y strictement supérieur à moins 1. Ça va? La somme d'yalom x plus y
خصنيش ندير لا سوم هنايا حيت خصني نزيد 1 هاي نزيد 1 ونزيد 1 هادي شنو غادي تولي؟ غتولي x هاي x بلس 1 راه من الاول ستريكتومون سوبيريور ا 0 وهنا y بلس 1 ستريكتومون سوبيريور ا 0 هي هاد موان نيجاتيف حتى لهنا بوزيتيف موان 1 نيجاتيف حتى لهنا بوزيتيف نونكادري هادو وشنو خصني ندير ليهم؟ لا مولتيبليكاسيون ها هي شنو غادي تولي؟ غتولي x بلس 1 فاك جوج بوزيتيف y بلس 1 واضحه ولا لا؟ فين جاو هما في المقام؟ يعني خصني ندير لهم لانفيرس ها هي هذا بوزيتيف واحد بوزيتيف يعني شنو تعطينا؟ عطينا 1 x بلس 1 y بلس 1 كبر صغير وتجي لهنايا اونكادري هذا بحال هكا كي لقيتي في هذا الانترفال لقيتيه ستريكتومون بوزيتيف وتجي لهنا تقول بان دي اف كبر قطعا من 0 اف اي ستريكتومون حيت ستريكتومون كرواسون صافي نمشيو للانترفال الثاني ها الانترفال الثاني سور موان انفيني موان زان لا ميم شوز ها هو x appartient à x moins 1 pardon moins l'infini moins 1 x strictement inférieur à moins 1 y appartient à x moins l'infini moins 1 y appartient à strictement inférieur à moins 1 هادو شنو غيولي؟ غتولي x plus 1 0 y plus 1 inférieur ou égal à 0 strictement inférieur à 0 هذا غادي نقدروا بحال هكا صافي دابا شنو خصني ندير ليهم؟ خصني ندير ليهم لا مولتيبليكاسيون صافي هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف يعني لا سوم نيجاتيف ونيجاتيف شنو كيولي؟ كيولي بوزيتيف يعني x plus 1 فاكتور y plus 1 كيغيكون ستريكتومون بوزيتيف وهذا بوزيتيف ما نقسمو على واحد كي غيكون حتى هو بوزيتيف ها هو بوزيتيف 1 x بلس 1 فاكتور y بلس 1 كيداير حتى هو بوزيتيف تي اف اي ستريكتومون كرواسون باردون f est strictement croissant car tf حتى هو لقينا strictement croissant دابا خصنا لو طابلو لو طابلو كيما كاين شنو هو لو ريزومي لو ريزومي هو باين ها x ها f de x ياك ها موان لانفيني ها بلس لانفيني موان زان قال لك موان زان حيدها من الدومين ديفينيسيون ها هي حيدها من الدومين ديفينيسيون فهاد الانترفال ستريكتومون كرواسون فهاد الانترفال ستريكتومون كرواسون هادي هو طابلو فارياسيون صافي ساهله وفهم الشباب كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو زيكزامبل هما مهمين سيرتو هاد الدو فارياسيون وفي فقره اخرى جايه غادي نشوفوا ان شاء الله فيها لا باريتي دو فونكسيون وتكون هي اخر فقره في الدرس ان شاء الله وجو سويت بونسور ان شاء الله